لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وأشرف المرسلين. أشهد أنه لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا سيد الخلق وإمام الأولياء وسيد العابدين محمدا بن عبد الله صلى الله عليه وآله وسلم. أيها الإخوة الكرام، في هذا المقام الجليل يا أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أجمل أن نجتمع في مثل هذا الجمع المبارك، ما الذي يجمعنا فيه؟ تجمعنا محبة رسول الله صلى الله عليه وسلم، يجمعنا اللقاء في رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. ما جمعنا الله عز وجل إلا بهذا النبي العظيم الذي كل صفاته عظيمة وكل أخلاقه كريمة. أيها الإخوة الكرام، وإنه لمن أبهج اللحظات أن نرى مثل هذا الجمع المبارك، كلهم أتوا ليكثروا من الصلاة على رسول الله، فصلوا على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. ما أبهج مثل هذا المقام، وإنه لمقام يفرح نبي الله عز وجل. ولذلك أيها الأخوة، قبل أن أنطلق في كلمة هذه أتحدث فيها عن بعض من مواقف رسول الله صلى الله عليه وسلم، أذكركم بآخر لحظة وبآخر ابتسامة للنبي صلى الله عليه وسلم. ابتسامة أيها الإخوة الكرام، حري بنا أن نكون في مثل هذا الموقف الذي لأجله ابتسم رسول الله صلى الله عليه وسلم. ألا يسرنا، ألا يبهجنا، ألا يفرحنا أن يكون سيد المبتسمين هو رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. لذلك يقف في هذه اللحظة نحن الآن لا نعيش مناسبة تمر علينا في كل سنة، وهي يوم 12 من ربيع الأول، أي في العام أو في اليوم الذي ولد فيه سيد الخلق صلى الله عليه وسلم. وإنما في حديث أيضا أخرجه الإمام مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم سئل عن صيام يوم الاثنين. كان من سنته أنه يصوم يوم الاثنين ويوم الخميس، فسئل عن سبب صيامه ليوم الاثنين، فكان جوابه هو التالي: قال ذلك يوم ولدت فيه وأنزل علي فيه، أي أنه اليوم الذي ولد فيه أعظم الخلق صلى الله عليه وسلم. فكان النبي صلى الله عليه وسلم يستقبل يوم ولادته، أي اليوم الذي سوف يشع من خلاله النور على كل هذا العالم الذي سيرسل الله إليه الله عز وجل محمدا صلى الله عليه وسلم. الله هذا اليوم جمع الله عز وجل فيه بين فضيلتين اثنتين. الفضيلة الأولى ولادة رسول الله، الفضيلة الثانية أنزل فيه القرآن الكريم حيث ولد ذلك الوعاء الذي سوف يكون حاملا لهذا النور الرباني. الله عز وجل لم يخسر بكلامه الذي هو أعظم كلام في هذا الوجود وعاء أنقى ولا أصفى ولا أسمى من قلب من؟ قلوها قلب رسول الله صلى الله عليه وسلم. لذلك هذا القلب الطاهر أي اللغة الذي أجريت له تلك العملية الجراحية الفريدة التي لم تتم لأي شخص خلقه الله عز وجل إلا لمن؟ إلا لرسول الله صلى الله عليه وسلم. تعرفون هذه الحادثة التي تسمى بحادثة ماذا؟ شق الصدر، حينما جاءه جبريل سيد الملائكة عليه السلام فطرح النبي صلى الله عليه وسلم أرضا، وكان له من العمر 5 سنين في رواية للإمام مسلم. ثم شق صدره، ثم أخرج قلبه، ثم شق القلب وأخرج منه علقة سوداء، وقال له: هذا حظ الشيطان منك،
أي ليس في النبي صلى الله عليه وسلم أي حظ للشيطان، فإنه كان ربانيا كله لله عز وجل. ثم غسله بأشرف ماء يوجد على الأرض، ألا وهو ماء زمزم، في معدن هو من أنفس المعادن الموجودة على وجه الأرض، ألا وهو الذهب. غسله بماء زمزم في طست من ذهب، ثم أعاد القلب مكانه، ثم لأمه. كان هذا هو القلب الذي سوف يتنزل فيه ماذا؟ نور الله سبحانه وتعالى. ولذلك قال الله عز وجل: وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين. على من؟ على من؟ على قلبك. أي قلب من؟ قلب رسول الله صلى الله عليه وسلم. على قلبك لتكون من المنذرين. لذلك هذا هو القلب، هذا هو الوعاء الذي جعله الله عز وجل محلا ومكانا يتنزل فيه قرآن الله عز وجل. فالله عز وجل يعلم حيث يضع رسالته. علم بأن القلب الأمين الذي يستحق أن يكون مستأمنا على كلام الله عز وجل وعلى نور الوجود، ألا وهو قلب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. قلنا أيها ما هي آخر ابتسامة للنبي صلى الله عليه وسلم، حتى تعرفوا أيها قدركم وقيمتكم عند رسول الله صلى الله عليه وسلم. كانت في يوم الاثنين، ولد النبي صلى الله عليه وسلم في يوم الاثنين 12 من ربيع الأول عام الفيل، وتوفي على أغلب ما يقول علماء السير يوم الاثنين 12 ربيع الأول أيها الأخوة الكرام، يعني في نفس اليوم وفي نفس التاريخ وفي نفس الشهر الذي ولد فيه النبي صلى الله عليه وسلم. آخر صلاة فسيبتسم النبي صلى الله عليه وسلم. كان آخر صلاة صلاها للمسلمين هي صلاة المغرب، صلاها لم يكن يقدر ولا يقوى على الوقوف، وعلى الرغم من ذلك فإنه أيها الأخوة الكرام صلاها بسورة المرسلات. في يوم الاثنين أيها كان لا يستطيع أن يخرج إلى الصلاة، فأزاح الستار، فإذا به يرى بأن المسلمين يغص بهم المسجد وهم في صلاة الصبح، فابتسم ابتسامة هي من أشرف الابتسامات. لماذا؟ لأنه رأى بأن الزرع الذي تركه النبي صلى الله عليه وسلم قد آتى أكله، وأن الثمار قد أينعت، وأن نور الله عز وجل قد شع. فرأى المسلمين قد اجتمعوا على محبة الله عز وجل وعلى اتباع منهج رسول الله. ابتسم تلك الابتسامة حتى أن المسلمين كادوا يفتتنون حينما رأوا النبي صلى الله عليه وسلم قد ابتسم، وظنوا بأنه قد استرد عافيته وسوف يؤم في الصلاة من جديد، فأمرهم بأن يستمروا في الصلاة. لكن بعد ذلك، بعد أن جاء وقت الضحى، اشتد الحال بالنبي صلى الله عليه وسلم، ثم جاء الفراق حيث فارقنا إلى الله سبحانه وتعالى. هذه الابتسامة التي رأت المسلمين يملؤون مساجد الله ويملؤون بيوت الله عز وجل، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قد تركهم على المحجة البيضاء. حتى لا أطيل أي الإخوة، كنت أريد أن أحدثكم بموقفين للنبي صلى الله عليه وسلم يقفهما معنا أيها الإخوة، موقف في الدنيا وموقف في الآخرة، ولعل الله عز وجل يوفر لنا ويهيئ لنا فرصة أخرى نتكلم فيها عن بعض من ذلك. نسأل الله عز وجل أن يجعلنا ممن يجمعنا على محبته صلى الله عليه وسلم، وأن يجمعنا على طاعته وعلى اتباع منهجه وعلى السير على طريقه، وأن يلحقنا به غير مبدلين ولا مغيرين، وأن يجعلنا من أهل طاعته. اللهم هذا الدعاء ولك الإجابة، هذا الجهد وعليك الشكران، ولا حول ولا قوة إلا بك. وصلى اللهم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وبارك على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.